تعالى وبركاته. اليوم رانا في محلات كيما نقولوا احنا محلات la pâtisserie القدس، حلويات القدس. حلويات القدس هذه حاجة جديدة ومولاها من برج بوعريريج، ولاية البرج، الولاية تاعنا. رانا في راس الواد كيما عرفتكم. L'emplacement تاعها مش بعيدة، سبيطار 50 متر، سبيطار تقريبا 30 متر على la vache Céligny، جاية en face تاع الغابات، جاية en face تاع الغابات، حتى ال coin قد la place هذيك تحت قهوة، ثاني قهوة اسطنبول كيما نقولوا كافي اسطنبول، جاية قدامها. يعني ما la pâtisserie هذه sont des jeunes، يعني يخدموا، وانا ديما نشكر les jeunes ديما باش يخدموا، يا هو ربي شحال يعطيهم، parce que عندنا la jeunesse اكثر اللي عندنا 90% تاع les jeunes au niveau national، يعني معناتها بلي تقريبا 30% منهم هم يخدموا، واللي حاب يخدم يخدم. كيما هادو جاو من برج، من بداية البرج 34 جاو راس الواد، جاو مدينة راس الواد، حكموا un emplacement bien، بلاصة يعني شعبية، les bâtiments قدامهم، l'hôpital قدامهم، الغابات قدامهم، social قدامهم، يعني polyclinique ثاني كيف كيف، يعني emplacement يعني stratégique. واش يجوا يخدموا la pâtisserie. اقعدوا معايا في la vidéo، واللي مش abonné ي abonner في la chaîne تاعي، ولا لايكيو وديروا j'aime، ما تنسوش فؤاد الخلف ديما حاضر معاكم، ديما حاضر مع جديد. اقعدوا معايا في la vidéo.